تمشيها على القهوة دايمة. إن شاء الله ألف صحة وهنا. صدقيني يا دكتورة جيتك لعنا عزيزة وغالية كتير، بس يا خجلتي من رفاه الله يصلحها ويهديها. لك هيك خالتي إيش فكرتيني صغيرة ضيع بالشوارع؟ إن شاء الله ما تؤخذينا دكتورة. ولا يهمك فداكي، المهم سلامتك. يعني جاد نحنا ما فينا نوفي يلي عمله معي ومع جوزي غالي كتير ما بيتطمن. تسلمي يا دكتورة وغمار بيك على عيني وراسي، بس الله وكيلك يا دكتورة. بضل طول الوقت قلبي عم يغلي مثل النار لحتى يفوت على البيت. الله يخليلك. الله يسلمك. آمين. وافرح فيه وشوف ولاده يا رب. إن شاء الله. ومنيح رفاه معك كمان بتسليك وبتهتم فيك. رفاه مو بس بنت اختي، رفاه إن شاء الله رح تصير مرت ابني جاد وأم لأحفادي. هذا إذا جاد حط عقله براسه. رح أقوم ضيفك رز بحليب غير شكل عملته بزهر الياسمين. أصحك تروحي راجعت لك. تسلمي. لازم تربطها لإيدك هلا بتوجعك. هي عملت لك كاسة عصير بتاخذ العقل تقبرني. بسم الله الرحمن الرحيم. لك أمي ما تقول لنا على ضيوف. أهلين يا بنتي، أهلا وسهلا. تشربي عصير؟